هتعترف يعني هتعترف. قول كل حاجة بمزاجك قبل ما تقولها مضطر. تمام جدا، شكلنا مطولين هنا مع بعض. اعترف بقول لك ايه؟ شايف سكوتك عامل لي ايه؟ هتتكلم ولا هفضل اعور نفسي كده كتير؟ اعترف بقول لك. عالم الجواسيس مليء بالمفاجآت والأسرار، معلومات شديدة الخطورة وحوادث قتل على أيدي مجهولين. هناك جواسيس أنقذوا بلادهم بفضل ما أرسلوه من معلومات، وآخرون استطاعوا الحصول على أخبار سرية ساعدت في تغيير مسار الحرب. لم نكن نعرف الكثير عن هذا العالم حتى جاءت السينما وكشفت لنا بعضاً منه، قصص حقيقية وأخرى من وحي الخيال. ولكن لما لأفلام الجاسوسية كل هذا الدعم من قبل الحكومات؟ هل يمكن أن تكون هذه الأفلام عملية مخابراتية؟ أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن أفلام الجاسوسية. ريتا، احنا خلاص اخترنا الجاسوس بتاعنا. عزام هو الجاسوس المختار. متأكدين؟ لا طبعاً، هم اللي مختارين بروحهم. أنا اللي أبي أكون الجاسوس. طيب جهزوا حالكم، رح نتحرك بعد شوي. في أولمبياد 2012 الذي نظمته لندن، كان على بريطانيا أن تبهر العالم في حفل الافتتاح وتقدم شيئاً يميزها ويعبر عن هويتها، ومن يعبر عن بريطانيا أكثر من الملكة. هكذا تم إنتاج فيديو دعائي للملكة إليزابيث الثانية، رمز بريطانيا الأهم. لكن في هذا الفيديو كانت هناك شخصية أخرى برفقة الملكة، شخصية بريطانية لا تقل عنها شهرة، إنه العميل الخاص مستر بوند، جيمس بوند. Good evening, Mr. Bond. Good evening, Your Majesty. ظهرت الملكة إليزابيث برفقة نجم سلسلة جيمس بوند دانيال كريغ، ودخلا الاستاد معاً في حفل الافتتاح على موسيقى جيمس بوند الشهيرة. أنا مش عارف أنتوا ليش تبون تزرعون جاسوس. الموضوع مش محتاج نهائياً. حسن، انت بتقول كده عشان ما اختارناكش تكون الجاسوس بتاعنا. عايز شركة النجمة تسرق كل أفكارنا وتنفذها أحسن مننا وتاخد جوائز وإحنا قاعدين ساكتين ومش عارفين مين اللي بينقل لهم أفكارنا السرية. طبعاً لا. إيه، وأنت مستانس عشان تاخذ دور الجاسوس طبعاً. الموضوع مش دور، ده واجب وطني من شركتنا عشان نحمي شركتنا والشركات التانية من سرقة الأفكار. وعزام راجل وطني وقد المسؤولية. وليش ما أصير أنا الجاسوس؟ الموضوع مش شخصي، بالرغم من الخلافات اللي بيننا. أنا منطقي إنه الجاسوس بيكون ليه مواصفات خاصة: وسامة، أناقة، قوة جسدية، والقدرة على التحمل مهما كانت الظروف. الموضوع ظاهر يا حسن. يلا يا شباب. إيه ده؟ انت كيف غيرت هدومك واحنا هدومنا زي ما؟ ريموت عم بخرف اليومين. الملكة إليزابيث ليست الوحيدة المهتمة والعاشقة لسلسلة جيمس بوند. الحكومة البريطانية أيضاً تهتم كثيراً بالسلسلة، ولكن لأسباب أخرى. واو، ايش هالمكان الحلو؟ متحف سري لجيمس بوند. تمنح الحكومة البريطانية الشركة المنتجة لأفلام جيمس بوند إيم برودكشنز الملايين من الجنيهات الاسترلينية على شكل إعفاءات ضريبية. على سبيل المثال، فيلم سبكتر تلقى 30 مليون جنيه كإعفاء ضريبي، في حين حصل الفيلم الأخير No Time to Die على 47 مليون جنيه استرليني. سبب كل هذا الدعم أن أفلام جيمس بوند مصدق عليها من قبل معهد الفيلم البريطاني على أنها أفلام تروج للثقافة البريطانية. أفلام جيمس بوند تعيد أمجاد الإمبراطورية البريطانية حتى لو من خلال شخصية خيالية،
لأنها تساهم في زيادة الثقة بالحكومة وقدرتها على محاربة الأشرار ومواجهة الأخطار التي تهدد البلاد. وله ايش هالحركات والبركات؟ عبود، انا لازم اصير الجاسوس. حسن الموضوع ده منتهي من زمان، انا الجاسوس. هل كانت الحكومة البريطانية على حق في تقديم كل هذا الدعم؟ نعم بالتأكيد، فآلاف الشباب يتمنون أن يكونوا مثل مستر بوند، ويقدم كثير منهم طلبات للانتساب إلى الاستخبارات البريطانية كل عام ليخدموا الملكة وينقذوا بريطانيا من الأشرار. وبالتأكيد لا مانع من بعض المميزات كركوب أحدث السيارات وإثارة إعجاب الجميلات. عايز تبقى جاسوس عشان بدلة؟ في الحر اللي احنا فيه ده انت مش في ضواحي لندن الغائمة. اكيد يا عبود عشان البدله. امال انت هتخلينا اكون شنو عامل بالفانيلا؟ ليست الحكومة البريطانية وحدها التي استثمرت في مستر بوند، الحكومة الأمريكية أيضاً أرادت الاستفادة منه. بس كيف؟ شركات الإنتاج الأمريكية مثل كولومبيا بيكتشرز ومترو جولدن ماير شاركت في إنتاج العديد من أفلام جيمس بوند، وعند حاجتها لمعدات تصوير عسكرية ذهبت إلى البنتاغون الذي استغل الفرصة لإملاء شروطه وتعديلاته. مثلاً في فيلم تومورو نيفر دايز اعترض البنتاغون على دعابة في السيناريو عندما كان بوند يستعد للقفز من طائرة نقل عسكرية للهبوط في المياه الفيتنامية. ففي النص الأصلي للسيناريو كان زميل بوند الأمريكي يقول له: هل تعرف ماذا سيحدث؟ ستندلع حرب، ربما ننتصر فيها هذه المرة. دعابة يسخر فيها من هزيمة الجيش الأمريكي في حرب فيتنام، لكن بناء على طلب البنتاغون حذفت هذه العبارة من الفيلم. وفي فيلم جولدن آي كان هناك ضابط أمريكي سيقتل بعد أن تقوم جاسوسة روسية بإغوائه، لكن البنتاغون اعتبر هذا إهانة لصورة القوات الأمريكية، فتم تعديل السيناريو ليصبح الضابط كندي الجنسية. رؤساء الولايات المتحدة يعرفون جيداً قيمة مستر بوند ودعموا إنتاج السلسلة بطرق مختلفة. فالرئيس رونالد ريغان ظهر في إعلان تلفزيوني مخبراً المشاهدين من البيت الأبيض إن العميل 007 هو نسختنا الحديثة من الأبطال العظماء. Skilled, witty, courageous, optimistic, and one other thing, he always gets his girl. لا تكمن أهمية جيمس بوند في تحسين صورة الحكومتين البريطانية والأمريكية فقط، بل في كونه عامل جذب مذهلاً للسياحة، حيث استطاعت أفلام العميل السري 007 جذب ملايين السياح سنوياً لمواقع تصوير أفلام السلسلة، ليس في إنجلترا وحدها وإنما في كل مواقع التصوير في أوروبا. مقتنيات جيمس بوند تحولت إلى ماركة يسعى الملايين لشرائها واقتنائها، فهذا يريد سيارة بوند، وذاك يريد حذاءه، وثالث يبحث عن نظارته. كل ما يلمسه جيمس بوند يمكن تسويقه وبيعه. المقتنيات تحولت إلى رمز للذكاء والرفاهية والانتماء للوطن الأم. Does it do anything? It tells the time. أنت مين قالك تلبس البدلة؟ مش مهم البدلة دلوقتي. شركة النجمة نزلت تيزر لفيلم جديد. نعنا كمان؟ فيلم الفضاء، فكرتك واللي كنت شغال عليها بالظبط. احنا لازم نعرف مين اللي بينقل لهم المعلومات دي، احنا كده مش هنعمل أي فيلم، هنفلس. أنتوا كمان؟ صراحه انا ما قدرت اقاوم. طيب قولي لي، مع هالشياكة مصلحة أكون أنا جاسوس؟ عزام، هيدول إلك، رح يساعدوك بالمهمة كتير. إدارة المتحف وافقت إنه نستخدمهم، بليز ما تضيعون وإلا رح نوقع بمشكلة. تفتكروا عزام هينجح ولا هيكشفوه؟ أكيد بيفشل، وبعدها بترجع لي وأنا أنتظر هاللحظة علشان أستعد لها. إلا بقول لك، شنو يعني الحرب الباردة؟ بعد الحرب العالمية الثانية دخلت أمريكا والاتحاد السوفيتي فيما يسمى بالحرب الباردة، حرب لكن دون أسلحة، حرب الجواسيس. نشأت الحرب بهدف الحصول على المعلومات، خصوصاً في ظل السباق الكبير بين البلدين على التسلح النووي والسفر للفضاء وغيرها من مجالات التنافس. صاحبت حرب الجواسيس حرباً دعائية ما زالت مستمرة حتى الآن، حرب في التلفزيون وفي السينما كذلك. كثير من الأفلام الأمريكية والروسية اقتبست معظم قصصها من الحرب الباردة،
كل طرف يحكي روايته الخاصة. المخرج الأمريكي الكبير ستيفن سبيلبرغ صور جانباً من هذه المرحلة في فيلمه بريدج أوف سبايس، حيث تدور قصته أثناء الحرب الباردة عندما ألقت السلطات الأمريكية القبض على رودولف إيبل المقيم في أراضيها بتهمة التجسس لصالح السوفييت. ولضمان ظهور المحاكمة بشكل يوحي بالعدل الأمريكي، وكلت المخابرات الأمريكية مهمة الدفاع عنه للمحامي جيمس بي دونوفان الذي أدى دوره الممثل توم هانكس. Good morning, sir. My name is Jim Donovan. اسم الفيلم نفسه استمده سبيلبرغ من أشهر جسور العاصمة الألمانية برلين، جسر غلينيكي والمعروف بجسر الجواسيس. Where are they? Where's our guy? Where's our guy? They're late. Nobody's late. We're early. أطلق على الجسر هذا الاسم لأنه شهد الكثير من عمليات تبادل الأسرى والجواسيس بين الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي خلال الحرب الباردة. I think they have What? snipers. Well, I'm sure they do. How are you sure they do? Because we have snipers. أخفى الفيلم جوانب كثيرة من الحقيقة، فمثلاً لم يستقبل الأمريكيون الطيار فرانسيس بحفاوة ولم يتعاملوا معه كبطل كما جاء في الفيلم، بل على العكس قوبل بالتجاهل والغضب لأنه لم يفعل بروتوكول التدمير الذاتي للطائرة والكاميرا وفيلم التصوير قبل هروبه من الطائرة، كما امتنع عن تناول السم الذي كان يستخدم في حالات الطوارئ إذا تم أسره من قبل السوفييت. لم يتعرض منزل دونوفان محامي القضية لإطلاق نار، ولم يسرق معطفه بطريقة وحشية على يد مجموعة من الشباب الألماني في ألمانيا الشرقية كما صور الفيلم. هيدا عسام. عبود، ريتا، أنا اكتشفت إنه في جاسوس عندنا في الشركة ونقلنا عنه كل أخبارنا. كلها كلها عبود، أي حاجة وكل التحركات، حتى حبك للشاورما. الخونة. عزام، حد قال لهم شيء عني؟ عبود، الأكل كان موجود امبارح في الثلاجة بالليل. عزام، كنا صوتي يقطع. لا الصوت ما بيقطع. عبود، حتى لو أكلوا. عزام، قلت لك لا تكمل. عزام ركز معي، بدي منك شيء مفيد. أنا عرفت مين اللي بينقل لهم المعلومات. عبود. كان فيلم سبيلبرغ هو الرواية الأمريكية للقصة، ولكن روسيا التي واجهت أمريكا في الحرب الباردة لم تكن لتصمت أمام الحرب السينمائية، بل في بعض الأحيان كانت توجه ضربات سينمائية مباغتة لأمريكا. قدمت روسيا في 2009 قبل النسخة الهوليودية من القصة شخصية إيبل في فيلم US Government Against Rudolf Abel، وكما هو متوقع كانت الرؤية الروسية مختلفة عن الرؤية الأمريكية، ويمكن تلخيصها في أن الجاسوس الروسي إيبل كان يتفوق على الجبهة الأمريكية حتى بعد القبض عليه والتحقيق معه، وهذا واضح من اسم الفيلم، رجل روسي واحد في مقابل حكومة الولايات المتحدة كلها، معركة متكافئة في نظر الروس بثقتهم بعملائهم. بقى لنا 5 ساعات يا عماضي عشان نعترف بقى. عماضي انت نمت؟ يا عماضي ايش بدك يا عبود؟ ايش بدك؟ انا من امبارح ما نمت يا عبود. خلص عبود، اكيد عمودي ما كان بيقصد. بينقل لهم كل اسرارنا وافكارنا، كل الافلام اللي تعبنا في كتابتها بينقلها لهم. عايز اعرف بينقل لهم ايه كمان. شو حتستفيد؟ ما هو اصلا نايم. عزام. عبود الحقني، عبود انا انكشفت. كنت عزام الخونة. جاهز؟ عاجبك كده؟ اسمع، انا عندي خطة وعماد رح يساعدنا فيها. عشان ما يبقى يصحى الاول. هما فين؟ شكلنا اتأخرنا. لا ما تأخرنا، نحن جينا بكير. المنظر لو سمحت. لم تكن الحرب الباردة حصرية بين الاتحاد السوفيتي وأمريكا، كان هناك حرب باردة أخرى بين كوريا الشمالية والجنوبية. الجواسيس موجودون هنا وهناك، لكن كوريا الجنوبية كانت مهتمة أكثر بتوثيق نجاح ملفاتها الجاسوسية، بينما كوريا الشمالية
لا تهتم كثيراً بالرد. واحد من أشهر أفلام كوريا الجنوبية عن الجاسوسية هو The Spy Gone North، يحكي قصة واحدة من أشهر وأنجح العمليات الاستخباراتية في كوريا الجنوبية. قصة العميل بارك تشاي سيو الذي سافر إلى كوريا الشمالية من أجل قياس مدى تقدمهم في برنامج الطاقة النووية، واستطاع مقابلة رئيس كوريا الشمالية يومها كيم جونغ إل، وسجل لقاء معه استمر 30 دقيقة. قدمت كوريا الجنوبية نسختها من الفيلم وحققت نجاحاً كبيراً، فما كان رد كوريا الشمالية؟ لا شيء. وصلوا. عماضي، مثل ما اتفقنا، عدلي شو حتعمل؟ حتسلميني إلهم وأروح معاهم واسمع أخبارهم وانقلها إلكم، يعني جاسوس مزدوج. برافو عماضي، أنا بعرف إنك فنان وبتحب السينما، بس خليك على طبيعتك تماماً، ما تحسسهم بشيء، بس اسمعهم شو عم بيقولوا. ريتا الحي معهم قناصة. عادي، يعني إيه عادي؟ نحن كمان معنا قناص. يلا عماضي. خاين. ما تخافي، قدرت أخبي الجهاز قبل ما يكشفوه. لم تستطع كوريا الشمالية إنتاج أفلام عن الجاسوسية بسهولة، حتى مع رغبتها الشديدة في تقديم صورة الأمريكي الشرير في أفلامها، وذلك لسبب بسيط للغاية، أنه في هذه الدولة المنغلقة لا يوجد أجانب يمكنهم تأدية هذه الأدوار، فبالتأكيد لن يسند دور الأمريكي الشرير لممثل ملامحه كورية. ولكن في منتصف الستينيات تم حل هذه المشكلة بطريقة سريالية ومؤلمة في الوقت نفسه. يومها اجتاز مجموعة من الجنود الأمريكيين المنطقة منزوعة السلاح بين الكوريتين، وهربوا إلى كوريا الشمالية متوجهين إلى السفارة السوفيتية للحصول على حق اللجوء. لكن السفارة السوفيتية خذلتهم، فوجدوا أنفسهم في كوريا الشمالية التي قررت أن تستخدمهم كما تريد. استخدمت كوريا الشمالية الجنود الأربعة في الدعاية السياسية لتشجيع المزيد من الجنود الأجانب على ترك سلاحهم والفرار، ثم حولتهم إلى ممثلين يقومون بأدوار الجواسيس والأشرار في الأفلام، وتم إشراكهم في سلسلة أفلام عن التجسس باسم Unsung Heroes. لعب الجنود أدواراً شريرة مختلفة، استمثال حروب هدفها أن تستمر الحرب ليستفيد منها مصنعو الأسلحة الأمريكيون، أو قائد عسكري يشرف على أحد معسكرات التعذيب. لم تكتفي كوريا الشمالية بهذا، بل قامت بخطف الممثلة الكورية الجنوبية تشوي إين هي عام 77، وخطفت زوجها كذلك المخرج الكوري الجنوبي شين سانغ أوكي عام 78 عندما كان يبحث عن زوجته. حاول الزعيم الكوري الشمالي كيم جونغ إل المغرم بالسينما إجبارهما على صناعة أفلام مشابهة للأفلام التي يحبها، ومنحهما كل الإمكانيات، لدرجة أنه أحضر للمخرج قطاراً محملاً بالمتفجرات لتصوير أحد المشاهد من فيلم رانواي. نجح الزعيم في محاولته، وقام الثنائي بالفعل بصناعة 7 أفلام، وبعد أن كسبا ثقته وأقنعه بأنهما مدينان له بالولاء، تمكنا من السفر إلى أوروبا للمشاركة في مهرجانات سينمائية، وعند وصولهما إلى فيينا طلبا اللجوء للولايات المتحدة. عملية مخابراتية صغيرة قام بها الثنائي للنجاة من الجحيم. قصة أغرب من الخيال وثقها المخرجان البريطانيان روبرت كينن وروس آدم في فيلم The Lovers and the Despot الذي عرض في مهرجان ساندانس للسينما المستقلة. قلت لكم
بيسويها عماضي وبيخوننا مرة ثانية. هكا سكر جواله وما قام يرد علينا. يا جماعة أنا آسف خذلتكم مسكته. أنا عندي معلومة لكن ما أعرف إذا كانت تفرق معاكم أصلا ولا لأ. أنا لما كنت هناك شفت الممثلين بتاعهم ممثلين بالجد بيعملوا أدوار مركبة. أنا أصلا فشلت إن حتى أعمل جاسوس. احنا لازم نعترف بفشلنا. أنا لازم أعترف بفشلي. فشل في السينما، فشل في الجاسوسية، فشل إني أحط أكل في التلاجة وألاقيه تاني يوم. حتى ثقتي في الناس اللي بحبها خانها عماضي. عماضي؟ اسف يا اولاد، ما كان قصدي ان اخونكم، بس ضحكوا علي. صاحب علي واحد ما كنت عارف انه هو صاحب الشركه. قمت اروح واجي معاه ونشرب قهوه، وانتوا عارفين اللي على قلبي على لساني. ما قلتليش ليه الكلام ده وأنا بحقق معاك يا عماضي؟ حبيت اصلح غلطي، عشان كده ما قلت، عشان تصدقوني، عشان ادفع ثمن الاذى اللي تاذيتوه بسببي انا. وسبت تليفونك مطفي الوقت ده كله ليه يا عماضي؟ أنت مش لازم تكون عميل مزدوج؟ فين الأخبار؟ هذا من؟ صفة رجل كبير وخبير بالفن هناك سبب نجاح الممثلين. اسف يا حسن، اسف يا عزام. طب برضه مش فاهم مين الجدع ده؟ أوبا، أنا يا دوب خليت بالي ده كبير الممثلين بتاعهم، ما عرفته في الحقيقة. انا مسكت عليه مستندات وملفات واوراق مهمه، مكرو فيلم، وهددته، خطفته عشان يجي يمثل افلامنا. بكرو فيلم؟ يعني أنت بتلعب أدوار معقدة. حلو قوي. أنا عايزك تنتشر في كل السكريبتات. أنت بقيت بتاعنا يا صاحبي. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء. استنى بس يا فنان، يا فنان استنى بس.